اسمع، جاهز انت؟ انا جاهز. تتخيل يا عبد الله ان انا كنت في تركيا كميه الناس اللي كانوا يوقفوني ويسالوني يا محمد متى حيكون الموسم الثاني من برنامج تحدي المعلومات؟ كنت اقول لهم كل الناس شو تقول لي؟ شو بيقولوا لك؟ ان قناتي احلى من قناتك. لا هيك انا اقول لهم لا ما يصير حرام يعني اوكي، هو نوعين مختلفين تماما. يا عمي برنامجنا ما له سكريبت، احنا برنامجنا قوته انه ما له سكريبت، ما فيش نص نعتمد عليه. السلام عليكم، اهلا وسهلا فيكم في برنامج تحدي المعلومات. انتم مع اقوى برنامج معلومات في العالم. هذا هو الموسم الثاني رسميا يا جماعه، وهي الحلقه الاولى. الموسم الاول كان عباره عن 8 حلقات، انطلقنا في رمضان وكانت المباركه انه انطلقنا في الوقت الصح. تخيل عبد الله الموسم الاول كان تحدي بالنسبه لنا، برنامج جديد ناشئ، قناه جديده، ولكن بحمد الله وفضله ومنه تخطى 10 مليون مشاهده. وهذا كان تحدي صعب، لكن التحدي الاصعب وينه؟ اللي راح نجيب شو؟ مليون مشترك قبل نهايه السنه. يعني باقي معك تقريبا 4 شهور بس. قبل لا ما في. صعب عبد الله، صعب. انا اسف هذه قناتك. زين طالبكم تحرجونا، احرجوا. صعب يا جماعه، صعب يا زلمه. ضايل 4 شهور 3 4 شهور كم ضايل بتخلص السنه؟ صعب عليك الامر. يسوونها الوحوش، يسوونها. زين لو وصلت مليون قبل نهايه السنه إلك اعلان عندي في قناه كره القدم. لا ضعيف. ليش؟ شو بدك؟ ضعيف. شو بدك؟ تعرف سعر اعلاني؟ سعر اعلاني في قناه بدفع دبل. ابي تحدي اقوى. شو بدك اكثر من هيك؟ عندي فكره. لا انا اقول لك ليش تشيل هذه قدها. لا هذه النتفه ذي بتجنن، حلوه كثير. شيلها. هاي الشيء الوحيد اللي بيفرق بينه وبين انت الصينيين. تقول صعب. انت الحين تقول صعب اني اوصل مليون، صح ولا لا؟ يا اخي اذا وصلت قبل نهايه 2022 تشيل هذه. تعملوا يا جماعه، تعملوا سبسكرايب ارجوك يا جماعه. يا جماعه بدينا التحدي ارجوك العبنا مليون قبل نهايه السنه يشيل هذه. اقسم بالله بس يخلي التفل. اقسم بالله موافق. فكره البرنامج يا جماعه صرتوا حافظينها وعارفينها. 5 معلومات انا مخبيها راح اسلخ فيها عبد الله رسميا. وانا مجهز له 5 معلومات، ولكن والله العظيم ما اعرف معلوماته ولا هو بعرف اي شيء عن معلومات اللي مجهز لي اياها. بس الفكره وين؟ في معلومه رسميا واحد راح يكذب، يمتهن الكذب، يرتدي رداء الكذب ويكذبها عليكم. معقول تكونوا بسطاء وضعاف واجسامكم صغيره جدا وتقبلوا؟ تفوزون ب $1000. $1000 عدل ونقدم. توصلك وين ما كنت؟ فوق تحت اي لا فوق اي ارض وتحت اي سماء. راح توصلك لعندك الجائزه. لكن وين يحط الجواب؟ اوعى تغلط غلطه الموسم الاول. الاجوبه فقط في الانستغرام عند عبد الله. كيو بتلقى الحلقه، لكن مش كامله الحلقه، بتكون البرومو موجوده في الانستغرام تحط فيها الجواب. اما الحلقه كامله راح تكون زي ما انتم شايفينها الان، هي وين على اليوتيوب. يا جماعه يفضل ان تتابعوها على تلفزيون جبار كبير عشان تستمتعوا انتم والعائله جميعا. اجمع العائله كامله، الرجال لا يا اخي كل المشاهدات عقب. انا هالشيء اللي اثر علي ترى. انه ايش؟ تدري ان انا الحلقه اللي فيها مليون معناته 3 مليون، وانا الكلام اكد عليه. 3 قاعدين بنبسطوا مع بعض مع التلفزيون. اي 3 بالستة بالسبعة والله توصل لي صور. العائله قاعدين يا شباب رجاء اذا انتم 6 بتشوفون في تلفزيون واحد، كل واحد اول شيء في جواله يفتح يعطي لايك ويعطيني المشاهده هذه، عقب يروح يفتح بالجسم بالتلفزيون. قاعد اخسر المشاهدات انا علشان كلكم مستمتعين في التلفزيون. باليوتيوب تابعوا الحلقه واستمتعوا فيها، اعطونا اللايك وما الى ذلك. بس بدي اشوف في التعليقات ارائكم في البرنامج. نبي رايكم اي شيء ايجابي، اي شيء سلبي، اي افكار حق معلومات. اقترحوا علينا مواضيع للحلقات القادمه، احنا منفتحين على الجميع. اهلا وسهلا. ترى جد احنا نسمع منكم، واكبر دليل ان احنا غيرنا شيء بسيط. قبل ما كنا نقول الكذبه شنو هي، فيتم الواحد موسم كامل تقريبا ما يعرف شنو الكذبه، ينطر حلقه الكذبه. لا الحين كل حلقه راح نقول شنو الكذبه اللي كانت في الحلقه السابقه. في بدايتها على طول رسميا نسلخوا الكذبه السابقه. حاب يكون لك ظهور في الحلقه؟ بعد اي حلقه روح على تويتر هاشتاج تحدي المعلومات، استخدم فيه اللي تبيه، ميمز، تعليق، شيء سلبي احنا قلناه، شيء ايجابي، اي مشاركه بتعجبنا بنحطها في الحلقه اللي بعدها. حلو يا عبد الله، انت متعت المشاهد، اقحمته في برنامجنا، ولكن انا في عندي برضه تغيير على الموسم الثاني. كل معلومه تطلع من تمك من هون او تطلع من تمي من هون راح نقيمها. انت بتقيم معلوماتي وانا بقيم معلوماتك من 10. من 10 يعني التوتال تقريبا 50. بس كن منصفا يا سيدي القاضي، ذنبي انا رجل له ماضي. كن منصف ارجوك. انا بكون منصف. وين بعد تكون منصف؟ لا تتحامل علي يعني. والمتابع نفسه تحت في التعليقات لما انت تظلمني في معلومه ابي يكتب اني انا ظلمت. اقسم بالله انك انصف، عدلت. وبنشوف في نهايه الحلقه منو فينا اللي بيفوز. بالضبط. انت بتعرفني انا اطيب انسان على وجه الكره الارضيه، فزت باللقب. اظن اني انا اطيب انسان على وجه الكره الارضيه. ما تعرف اللقب زين اللي انا فزت فيه؟ ايش فيه؟ ثاني اطيب رجل. بعدك على طول. انا الحين ابي اعرف شيء واحد. لحظه شوي. حلقتنا اليوم عن شنو؟ حلقتنا اليوم عن اشياء بتطلع من تمنا. من هون. علم اللغات. ايش اللغات؟ ايش دخل اللغات؟ لا حبيبي جيب بالهم من الشيء وايد ملل، بتستمتعون بشكل مو طبيعي. ليش يا جماعه؟ كلنا بنتكلم، حتى الاب كان بيتكلم عنده لغه اشاره، يعني كلنا بنحكي. كلنا بنحكي لغه تواصل وحكي.
كان ضروري يعني احنا نحط حلقه خاصه عن اللغات. يا سلام. كل واحد فينا مجهز ال5 معلومات، خلكم جاهزين وتطلعوا الكذبه عاد. طبعا الامانه ما نخفي عليهم ان احنا فكرنا شلون نغير تحدي البدايه، شلون احنا نبدا حجر ورا مغص، بس يوميا سالنا ربعنا والمتابعين قالوا يا جماعه وايد احنا حابين التحدي البسيط. فقره بنعشقها. التحدي البسيط هذه احنا حابينه لانه بسيط. بالضبط. نعم. على فكره انا بتمنى في كره القدم، تعلم كره القدم، لو تكون البدايه حجر ورا مقص بدال كذا، واللي بياخذ اول في البلنتيات بيفوز. اوف، هي قاعدتي انا اللي اخترعتها في اليورو، جباره جدا. اللي بياخذ البلنتيات اول بيفوز. كانه فكر شوي، يبلش بشيء راح صوب اليورو والكوره عقب رجع. عبد الله جاهز؟ يساري التي لا تخطئ. ما سمعت خبر؟ انت باليسار. انا يسار، انا راس مرمى يسار، بكتب يسراوي. شمال، كل شيء يسار، كل شيء يسار، حتى عقل يسار. ان شاء الله انك من اهل اليمين يعني. كل اللهم شيء اجعلنا من اهل اليسار. ايه؟ استغفر الله. اخذت الشوت. ايش حكيت؟ تقول اللهم اجعلنا من اهل اليسار. طبعا بتفكرني بسيط، احنا في علم اللغات اليوم. اليسار يعني اليسر. خطأ قاتل بتوقع فيه. اخ ما ابسطك يا عبد الله، فكرتني اعرف بما لا اعرف واهدي بما لا اعلم، والله انا متعمد وفح وقعتك فيه بالبدايه. حلقتنا عن اللغات يا حبيبي. لحظه شوي لحظه. يلا بتحمل، حتخسر حتخسر. ابي يسجل في التاريخ اني انا فزت في الموسم الثاني اول حلقه. غلط، ما راح يصير، ما اضعفك، ما راح يصير. وصلك خبر؟ وصل الخبر، وصل الفاكس الصبح. الفاكس وصل الصبح، انا احفظ عليك الان. يلا يا استاذ، بتحمس بدي يلعب. والله مستوى يا عفوك، يلا حيخسر. والله زي ما انا شايفك وحاسس حيخسر الان. طلع. ليش احسك تفكر في المقص؟ دخلت مخك؟ بيحاول. ليش حاسك يلا تفكر تعال بالمقص؟ اخسر، تعال اخسر يلا. ليش حاسك تفكر في المقص؟ لا ما راح العب معص، يلا. دمرته. محمد رجاء عط المعلومه حقها، لان اولا في تقييم، ثانيا انت بتقول المعلومه هذه في الموسم الثاني في اول حلقه من افضل برنامج معلومات في العالم يا محمد، ركز شوي ومتعني. وما راح اظلمك في التقييم، ما راح اظلمك. لغتنا العربيه الفصحى يا عبد الله من اجمل لغات العالم، هل تنكر ذلك؟ يعني معلومتك الاولى عن اللغه العربيه الفصحى. تخيل انا بدي اخذ تقييم جبار. طبعا قبل ما تقول المعلومه كلمه حق لازم تنقال. محمد شاطر في اللغه العربيه، وهذا يمكن سبب رئيسي لانه حافظ القران الكريم. الحمد لله رب العالمين. طبعا القران الكريم يعدل اللسان رسميا. صحيح. وانا بحب استخدمه في برنامج كره القدم، وكثير من المتابعين بيحبوا برنامج كره القدم تبعي بسبب اللغه اللي بستخدمها. اللغه الواضحه ما شاء الله على لكل طبعاً العرب. طبعا بتستخدم اللغه الجميع بيفهمها، ما في حدا عمره في 10 سنين بعث لي قال لي احمد بس والله الكلمه الفلانيه بس ما فهمتها. خاطر اسال المتابعين سؤال سريع يجاوبونه في الكومنتات، هل لهجتي انا وايد صعبه عليكم يا شباب؟ اكتبوها بس. ما شفت اي رساله في الموسم الاول بتقول انه عبد الله اموري طيبه؟ لا مثلا. حلو. بس اللغه العربيه الفصحى يا جماعه لها سحر في البيان، سبحان الله، تتغلغل في القلب. حلوه كثير اللغه العربيه، فهي من اعجز واجمل اللغات سواء سمعيا او لفظيا، حلوه كثير، بس هي لغه صعبه معجزه، والقران الكريم معجز مثلا. صحيح. فيها بلاغه هائله جدا، بس طبعا انت بتعرف انه احنا في تعاملاتنا اليوميه ما بنستخدمها، نستخدم العاميه. اللهجات. نعم. بس الفكره وين يا عبد الله؟ وين الفكره؟ الموسم الثاني قمت تاخذ عليه اكثر وتحط يدك ان شاء الله. ها؟ يعني الموسم الثالث الفكره يا عبد الله بدها تكون، لا عاد قلنا موسم ثاني بس معليش ترى. عبد الله يلا. هل هذا بينزل تقييم لا، المعلومه عاد عندي؟ خذ هذا بينزل تقييم المعلومه؟ لا ابدا بالعكس انا خبيث، بلعب على الوتر العاطفي. اوف. طبعا. زين. اسمع وين الفكره؟ اسمع شعار نتفلكس لازم ينحط في النص. زين اوكي. ترى على فكره الموسم الاول كان مليء بالاسرار، حلقه من الحلقات حطينا شعار نتفلكس كذي على جنب، ما عرفتوا ليش؟ الحين بتعرفون. في ناس فكره عرفت. ايوه يا عبد الله، عدد اللهجات في العالم كثير جدا، اللهجات انا بتكلم في طبعا في قطر بتلقى 70 يا عيني عليك، هذا بدي احكيه. فاللهجات مش بس مقتصره على دوله، الدوله الوحيده نفسها دوله واحده بتلاقي فيها اختلاف لهجات، المنطقه الشرقيه غير المنطقه الغربيه، غير الشمال غير الجنوب، غير القرويين غير البدويين غير المدنيين غير الحضريين، تعدد لهجات رهيب جوا. في جمع البدويين والحضريين. بدو حضر بس. طيب برايك يا عبد الله شو سبب تنوع اللهجات داخل البلد الواحد؟ 3 أسباب هي اللي خلت هذا التنوع باللهجات يصير. رقم 1 انفصال المناطق الجغرافية داخل البلد الكيان الواحد. صحيح. اللي على الجبل، اللي تحت، اللي على النهر. 100% يعني عليك الساحل بيحكي لهجة، المتبدل بيحكي لهجة، المتحضر بيحكي لهجة وما إلى ذلك، هذا خلى في تنوع في اللهجات. السبب الثاني اشتباك اللغات بين بعضهم، يعني مثلا بلد معين بيتكلم لهجة، فجأة انغزى هذا، جاءه غزو. تم السيطرة عليه من بلد آخر، هذا البلد الآخر بيحكي لهجة أخرى، مثل فرنسا، الجزائر، يعني مثل بريطانيا يا فنان تسبقني لأن بعد شوي جاي على ضرب أمثلة. حلو. فمثلا بتيجي اللهجة الثانية فبصير في حرب، أي لهجة أي لغة تسيطر، إيش في؟ فتدخل بعض الكلمات وتغير بعض، تصير لغات مختلفة. مثلا اللغة العربية دخلت اللغة مثلا الفرنسية، مثلا صار في ما حصل مثلا في دول شمال إفريقيا مثلا، فأي لغة راح تسيطر؟ اللغة العربية راح تسيطر ولا اللغة الفرنسية راح تسيطر ولا راح يصير مزيج؟ هذا المزيج يسمى اللهجة.
لما اقول لك الان ظهرت اللهجه، طبعا انت فاهم الان شو الفرق بين اللغه واللهجه. طبعا اللغه هي الاساس بالضبط. لهجه تتفرع بالضبط 100%. يعني كلياتنا بنتكلم اللغه العربيه بس لهجات مختلفه لدرجه انه ممكن ما تفهم لهجته. سبحان الله، مع انه كلنا بنحكي عربي، مثلا في الدول العربيه 22 دوله كلنا بنحكي عربي، ولكن اللهجات مختلفه. بس نقول كلمه حق، اتكلم عن نفسي بصراحه. ايش؟ اجمل لهجه عربيه عندي اوعى تحكي خاطري اقول حتزعل الناس. لا والله لا، بالعكس اللي يمكن يوافقوني الراي اللهجه المصريه. اوكي انا بقول لك ليش. يمكن الافلام اثرت علينا، يمكن المسلسلات، يمكن هي الاكثر حتى انتشارا. النكته تكون احلى بالمصري بصراحه. هي الجمهور المصري هي الاكثر انتشارا اللهجه صحيح. عفوا شوف كنت الاعلام ياثر. تخيل انا كنت راح اغلط، كنت احكي اللغه المصريه غلط. اللهجه المصريه هي الاكثر انتشارا، فالشعب المصري هو اكثر شعب عربي صحيح سكانا. فهمت علي كيف؟ يعني مثلا ذمتكم فيلم ليون كينج حد شافه بالاجنبي او يعني بالانجليزي بلغته الاساسيه؟ انا بعد ما شفته قلت الحمد لله اني ما شفت ليون كينج بلغته الاساسيه من قبل، لدرجه واحنا صغار والله العظيم انا اتكلم عن نفسي كنت مفكر ليون كينج فيلم مصري. انا محاط بشله متخلفه. يعني سكار يوم قالها كذي بتخيل تسمعها بالانجليزي I'm surrounded by خليك ساكت يا سكار، خليك ساكت يا عمو سكار. وطبعا المصريين لهم باع طويل في عالم السينما والمسرح والتلفزيون ودخولهم لكل بيت عربي، ولكن اللهجه المصريه تعتبر تصنيفا علميا في اللغه العربيه من ابعد اللهجات العربيه عن اللغه العربيه الفصحى، في حين ثبت علميا انه اذا اردت ان تتكلم اللغه العربيه الفصحى ولا تجيدها فالافضل ان تتحدث بلهجه بلاد الشام، فلهجه بلاد الشام هي الاقرب للغه العربيه. انا ما بقول لك هي طبق الاصل اللغه العربيه الفصحى، ولكنها هي الاكثر قربا والاقرب لمخارج الحروف العربيه الصحيحه، النطق الصحيح 100%. طيب انا صرت احكي لك سببين الان، بقي السبب الثالث. ابي اعرفه. السبب الثالث يا عبد الله هو انه الانسان بطبعه يميل الى تبسيط حياته، ومن تبسيط حياته تبسيط اللغه، اللغه العربيه الفصحى لها ثقيله على اللسان بصراحه، فبالتالي مثلا اللغه العربيه زمان ما كانت تكتب بنقاط، متى حطوا النقاط؟ في عهد الخليفه عبد الملك بن مروان. صحيح. عشان يسهلوا حياتهم. صحيح. طيب مثلا في دول الخليج وفي العراق كذلك حبوا يسهلوا اللغه فشالوا حرف القاف، ما بيحكوا حرف القاف فحطوا حرف الجاء. في مصر مثلا حتى يسهلوا اللغه العربيه الذال غيروها لزاي، الذين. عشان كيف؟ شوف كيف؟ حتى احنا في اللغه العربيه بشكل عام، احنا كلنا في اللغه العربيه مثلا عندنا في اللغه العربيه مثلا الذي تقال للمذكر، التي تقال للمؤنث. رحنا احنا العرب شو سوينا رسميا؟ جمعناهم الاثنين في كلمه واحده، اللي راحت واللي راح. فجمعناهم الاثنين للمذكر والمؤنث. وهاي هي معلومتي الاولى في برنامج تحدي الممات الموسم الثاني يا عبد الله. طغيت واعطيت اللغه العربيه حقها وحطيتها فوق كذي ونورت فيها بدايه حلقتنا صراحه يا محمد. ادخل من مدخل اللغه العربيه، لغه القران الكريم، اللغه المعجزه الجميله. بصراحه بدعت في المعلومه لدرجه اني ما اتوقع راح اعطيك نفس هالتقييم في اي معلومه ثانيه. انا اعطيك يا محمد 8.5 من 10. 8.5 حلو، حبيت، كويس. اوكي حلو كثير، بس انت فكر ان هذه اقوى معلومه عندي؟ عندك انت، بس مو بشرط انا اتقبلها بالطريقه يعني ولا المتابعين حتى. اسلوب سردي الجبار حيخليك غصب عنك تتقبلها. اسلوب السرد يفرق الربع بعد ما لي خص. اتوقع محمد ان الجمهور ينطر معلوماتي انا، لان دائما يجي فيها عنصر ايش؟ الاحصائيات والارقام. اكبر، اصغر، احلى، أسوأ، هاي كلها عندي انا. غريب، معلومتي الجايه هيك. واصلا في علم الكلام بيقول لك اول ما تذكر ارقام العين بدها تسمعها، حابه تسمع. يقول العين ويمسك اذنه يا شباب. ايش انا حلوه الاذن تنصت على طول تسمع. معلومتي اللي راح ابلش فيها يا محمد راح اقول لك شنو اصعب لغه في العالم وشنو اسهل لغه في العالم، ولعبتك التخمين، تحب تخمن، بس قبل ما تتخمن انتوا بعد خمنوا الحين في الثواني هذه. هلا هم بيحكوا لك لما واحد يحكي كلام تخبيص بيقول له شو عم تتكلم انت مش فاهمين عليك بتتكلم صيني، فالمفروض ان اللغه الصينيه هي اصعب. عطني توقعك في الاسهل. اسهل لغه في العالم والله تعالى اعلى واعلم قد تكون اللغه الانجليزيه. ضعيف وتوقعت انها قالها، وانتم بعد وايد في منكم ضعاف وقالوا اللغه الانجليزيه. ايش رايكم انها هي في الدراسات اللي استوت لا من اول ولا ثاني ولا ثالث ولا رابع اسهل لغه في العالم؟ تعرف شو بيعني؟ شو بيعني؟ بإمكاننا نتعلم لغات اخرى غير الانجليزيه ونصير طبعا شلون انت تحسبها؟ ما حد فكر الحين على اي اساس انا اقول هذه اسهل او هذه اصعب؟ في شيء اساسي، كم احتاج وقت بالضبط علشان ادرس او اعرف اتقن اللغه. طبعا لما اقول اتقن مش اقصد انها تكون لغتي الام او نيتيف لانجوج، لا على الاقل انك تعرف تخوض حوار، اوكي فيها تحكي طبعا، تفهم، تكتب، تسافر لدوله يتكلمون اللغه امورك طيبه. جميل جدا. اعطيني، راح اعطيك لغتين. ايوه، لانهم اللي يوم انا سويت سيرش لاحظت ان هاي في التوب 2 كاسهل. اسهل حلو. اسهل لغتين هم ايوه بسطني، الاسبانيه والهولنديه، اي لغه الداتش. مستحيل. انت عارف لغه الداتش مين بيحكي فيها؟ بلجيكا، المانيا صعب. انا قلت مستحيل اكثر منك يوم كنت اسوي السيرش. هذه المعلومات حقيقيه واقعيه وموجوده. اللغه الاسبانيه اوكي كثير. واللغه الهولنديه اي الداتش تحتاج 600 ساعه
علشان تتعلمهم او تتعلم واحده منهم طبعا 600 ساعة 600 ساعه علشان تقدر انك تتكلم اللغه هذه وتصير فيها زين. انت شو تقول لي اللغه الانجليزيه هي الاسهل؟ توقعت. هذا يا حبيبي لانك انت اصلا مولود، تخيل انت مولود وتتكلم. هلك حتى يقول لك ماما بابا ايت يو ونت تو جو هاي وانت. لا احنا ما مشيك، لا بابا ماما مشيك علمونا. اكيد ما عندكم فلوس. ما عندكم فلوس، ما عندكم كلب صغير. انت من دخلت مدرسه ويعلمونك انجليزي صحيح. من اول ابتدائي لين ثالث ثانوي، الحين انت في الجامعه ويا دوب تتكلم اللغه الانجليزيه او تتقنها. صحيح. يعني انا اللي اعرفه ان انت صراحه ضعيف في الانجليزي. لا ترى تغلطش يا عبد الله. لا كشخص دارس من اول ابتدائي والحين متخرج من الجامعه وخالص وهذه اللغه اوكي عمري فانت ضعيف. لا عمري ما تغربت، انا عمري ما تغربت، بس مع ذلك كشخص عمره ما تغرب. ما حد جاب طاري. انت تغربت ورحت وعشت في بريطانيا مثلا، انا عمري ما تغربت. بس انت درست اللغه الانجليزيه؟ درستها دراسه. طيب ما مارستها، ما دخلت في مجتمع. حلو انا معك في نقطه. لو نفس الدراسه اللي درست اللغه الانجليزيه درست الداتش ما تدري، يمكن من صف خامس انت متقن اللغه. جبار. شفت شلون؟ فهي لها حسبه ثانيه. طبعا اي شخص يتقن اللغه، الحين انا عندي رفيج صاحب لي يتقن اللغه الاسبانيه وبدون مبالغه اكثر من العربيه وبدون مبالغه. ما شاء الله عليه. فالحين طبيعي لما اسولف معك بيقول لك الاسبانيه سهله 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 لاني اعرفها. فانت قلت الانجليزيه سهله لانك تعرفها. وانا اقول الانجليزيه انا انصعقت. شنو الداتش من اسهل اللغتين هي والاسبانيه. 600 ساعه بتتعلمها. وعلى فكره يجونهم على طول بعدهم على طول اللغه السويديه واللغه النرويجيه. اسكندنافيا، دول اسكندنافيا كاسهل. يعني ليش انا قلت لك التوب فور مو منهم الانجليزي؟ هاي التوب فور. غريب. هاي التوب فور تقريبا. طبعا انا اقول لكم توب فور ما قلت توب 1 لانه مستحيل تجيب لغه اساسيه هي الاصعب او هي الاسهل. ما في طيب. كله يعتمد على الشخص. هلا هذا الاسهل، اعطيني اصعب لغه. الصيني ارفع ايدي بسرعه. لا بس لازم ارفعها للنص. ليش؟ عطني اللغه الثانيه يعني بيبي توب 2 لاصعب لغتين في العالم. يعني الصينيه واحده. الثانيه وشو؟ اصعب ثنتين في العالم. السريانيه. جبتها. بعد الصيني ايش؟ او مع الصيني ايش؟ تجبرت فيها. جارتهم. روسيا. ارفع ايدي بسرعه. ايش؟ سقطت رسميا يا اخوان. مش روسيا؟ بس نرفعها شوي فوق لان قلت صيني. الصين. طب استنى شوي. يابان. يا ضعيف، معلومتك الاولى كانت عن شنو؟ نعم راحت عن بالك صح؟ انقهرت جسمي. طبعا انا متاكد ان الجمهور جابها قبلك يا ضعيف. اللغه هذه مليئه بالضمائر والاعراب والمفردات انت تدري ان اللغه دي الى اليوم لا انا ولا انت يمكن ننطقها 100% صح. طيب شو كنت تتكلم عني ان انا جبار فيها؟ مثال سريع. بالانجليزي ليون. بالانجليزي ليون. اسد. كم معنى لليون بالعربي؟ شلون اقدر اقول ليون بالعربي؟ كم مفرد عندي عشان اقول كلمه ليون؟ اسد. هاي واحد. ليث. هذا اثنين. ضرغام. ضرغام. احسنت. ضرغام. ابو لبده. لا هذه جديده. ابو لبده. بالله عليك. مش ابو كبده. لا ابو لبده عيله فلسطينيه. عيله فلسطينيه ابو لبده. جد والله يعني اسد. احنا كم يبنا الحين؟ 4 تقريبا؟ 4 من 300. لا بالغت. الكذبه رسمي. لا ما بصير. كذبه؟ فتشوا وراي. 300 اسم للاسد. هني ليون. انت الان حكيت انه اللغه العربيه جباره في المفردات. نعم. اللغه العربيه ضعيفه وهزيله امام اللغه الانجليزيه في معرفه الحيوانات. يعني مثلا الليوبارد في العربي مش موجود. نمر. النمر. في العربي نمر. نمر كله نمر. في الانجليزي ليوبارد شيء، تشيتا شيء، جاكور شيء، تايجر شيء. لايجر. اللغه لا اللغه الانجليزيه الجاكور فهد عصام اشر. الجاكور فهد. الفهد هي تشيتا في العربي، ما في جاكور. ايش الجاكور بالعربي؟ نمر. شيء شو بسموها؟ اسمع اللغه العربيه. بتزود على علماء اللغه العربيه الضعاف اللي ما الفوا اسماء لهي الحيوانات. اسمع في العربي نمر اسود، نمر مرقط، نمر. الانجليز جبار. ليوبارد، جاكور، تشيتا، تايجر، لايجر. اللغه الانجليزيه جباره. لا يعني انت الحين تجبرت في موضوع بس الفهد والنمر وما ادري شو. تدري كم كلمه في اللغه العربيه؟ كم رقم مخيف بالملايين. 12 مليون و300 ألف كلمه. واللغه الانجليزيه كم؟ اللي انت مستانس عليها 600 ألف. بل 24 ضعف. وات؟ ونص. النص تنساش النص. 300,000. 225. يا عم اللغه الانجليزيه سخيفه. كار تنكتب CAR. ليش عندهم حرف الكي عيل؟ ليش ما يستخدمون KAR؟
فيها تفلسف وفيها لخبطه وحاطين اس وسي بالفيت. ضاد ما عندهم، ضاد ما عندهم، ما عندهم. طاء ما عندهم، نعم. غين ما عندهم. عبد الجبار عبد الله. ها ليش يجمعون لك حرفين عشان يطلعوا لك غين؟ جي اتش غين. نعم طاء ما عندهم، صرنا نستخدم رقم 6 عشان نقول طاء. صحيح. حاء ما عندهم، عندهم. صرنا نستخدم رقم 7 عشان نقول حاء. عين ما عندهم، نستخدم رقم 3 عشان نقول عين. حد ما عنده شلون يطلعوا يكتبون اذا كلموا شيء ما الحين كلموا شيء مو حلو، شلون نقول شلون يكتبونها؟ احنا نقدر يعرف العين. عن جد شو يسوون؟ اللي جبروت اللغه العربيه تدري ان اللي يتكلم اللغه العربيه يقدر يتقن ويقدر يقول اي حرف في العالم، في كل لغات العالم اي حرف يقدر يقوله، اي مخرج حرف. اي يعني شفت شلون الاجنبي لما تقول اقول طاء يسوي ما يعرف مسكين يقول طاء، يقول غير ما يعرف لا ما يعرف صراحه، يقول حاء ما يعرف مسكين ما يعرف بس احنا اي شيء لو يجيني صيني مثلا يقول لي سنت عطو اجي اقول له سنت عطو اجيب هلا طب هذا من اعطيها يعني ليش؟ لان لساني قال كل شيء. شوف قال غ ح ف خ ش ب كل شيء. يعني اللغه العربيه اعطتك ليش مسوي بلغه الضاد؟ ليش؟ الضاد والضاد يعني ودى اللسان قدام وشوي ورا. لحظه احنا حلقاتنا تترجم بالانجليزي، المترجم بيدوخ مسكين ايش بيكتب. بس ما قلت لك زين الحين كم ساعه تحتاج علشان تتعلم اللغه العربيه او اللغه الصينيه؟ اذا هذولاك 600 ساعه اضرب باثنين 1200. قربت 2000 ساعه علشان تتعلم اللغه العربيه وتجيبها صح. 4 سنين تقريبا يعني، او الصينيه. سهولة تعلم اللغة للشخص تفرق على حسب لغة الأم شنو هي. صحيح. يعني الإنجليزي لما يتعلم إسباني أسهل مني لأن أنا أحرفي أصلا ما لها خص بالأحرف الإسبانية، وهو نفس الأحرف، هو أحرف نفسها. فلغتك الأم تسهل عليك مهمات تعلم اللغات الجديدة. أتفق 100%. فعشان كذا أقول لك خلاص حابب على الآخر يدخل في الحلقة جسمه نفسه يدخل عن جد ماله. على سيرة تعلم اللغات هيك، بتعرف لو تعلمت لغة تعلمتها منيح ما الدليل القاطع؟ ايش؟ يعني شنو الدليل ان انت تعلمتها؟ ما الدليل القاطع؟ ايوه ان تحلم بها تتكلمها وانت نائم. ايش المعلومه الجباره؟ معلومه حلوه والله قويه والله معلومه حلوه جبار طلعت من تمك. طيب يا عبد الله بصراحه محمد معلومات حلوه وتنقال في طبعا حلو جميل. الله يجزاك خير. انا احسن في العالم، انا احسن في العالم انا احسن في العالم. انا لو اجاني واحد بده ياخذ مني مقعد الطياره ورب كم بعطيه عشان انا مشمله مع عائلته. يعني راح اعطيك على هذه معلومه كان فيها لغات وتدخل عزيز برضه اضافه بالمناسبه. يعني عايزين تدخل رمى معلومتين 3 حلوات بصراحه. راح اعطيك 9. الله يجزاك خير والله حلوه والله يجزاك خير بيض وجهك والله حلوه الله يجزاك خير بيض وجهك بارك حياك والله انك طيب وتعطي كرسيك لشخص ثاني يبيه في الطياره. والله بعطي كرسي لناس بدهم اياه في الطياره. والله انا طيب لدرجه انه لو جاني واحد من الايكونومي يبي كرسي اللي في البزنس ابدل معه. والله اني كذاب. جاهز يا عبد الله لمعلومتي الجباره الجايه؟ قلت لي انك بتعشق الارقام والاحصائيات، خذ جوي. اسمعني يا عبد الله، رحت الارقام من وين؟ ما غير اسمعني يا عبد الله وركز معي منيح. شوف يا حبيبي، راح اعطيك عالم الاحصائيات والارقام في علم اللغات. يعني من قوه المعلومه انت واقف جبار. راح اعطيك معلومات عن عدد المتحدثين باللغات عالميا، بس راح اقسمهم لقسمين. القسم الاول هو عدد المتحدثين باللغات الام، اللغه الام المذر تانج بنحكيها بالانجليزي. زين. حلو؟ يعني مثلا انا وياك متحدثين باي لغه؟ اللغه الام تبعتنا اللغه العربيه. زي اللغه الاب. ولكن في رقم ثاني راح اعطيك يا جبار في هذه المعلومه، وهو اكثر لغه بتحدثها البشر بغض النظر كانت لغتهم الام او لغه ثانيه. يعني مثلا انا وياك لغتنا الام رسميا مسجل عبد الله الغافري اللغه العربيه، محمد عدنان اللغه العربيه، بس انت بتتكلم لغه اخرى الانجليزيه مثلا. انا بحكي اللغه الانجليزيه. فعندي تقسيمين. جاهز يا عبد الله للتقسيمين؟ جاهز. ارجع لكرسيي. جاهز. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب تعال انا اعطيك اكثر 5 لغات يتحدث بها البشر كلغتهم الام. نعطيك مثال عشان الجمهور يفهم. لو يبطل اللغه الانجليزيه انا مش محسوب منهم لانه مش لغتي الام. بس يا عيني عليك فنان يا عبد الله. جاهز يا عبد الله؟ في المركز الخامس رسميا، خامس اكثر لغه ام يتحدث بها البشريه بنولد رسميا بيحكوا فيها، اللي هي اللغه البرتغاليه. لا غشيت. سبل علي ورب الكعبه صح. اقسم بالله اني ما ادري. اقسم بالله والله العظيم اني ما ادري. صح والله. اجين بيكذبون الناس. ما ادري. بتعرف كم انسان يولد يتحدث اللغه البرتغاليه، يولد في بيته يتحدث اللغه البرتغاليه؟ 230 مليون بني ادم. طبعا منهم البرازيليين ومنهم بالضبط. البرتغال يعني البرتغاليين. أيوة. البرازيل اكبر من البرتغال
وبتحدث اللغه صح. البرتغاليه. المركز الرابع بس لا رسميا. لا لا قول اني بدعت تحدي بالتوب 5 تخيل. انا صعبت، اوكي تجبرت. شكراً. المركز الرابع رسميا ردها علي الاصطاد، هذه صعب عليك، صعبه. صدق صعب اني اجيبها ولكن اليابانية. ضعيف، جسمك صغير، ما اضعفك. الهنديه جبارين الهند. مو جبارين بس عشان شو ما توقعتهم توب 4 توقعت توب 2 يعني. بعدين ما في شيء اسمه لغة هندية، لا تخليني احكر له. اتحداك اذا في لغة هندية. انا اتحداك. نعم هناك اقاليم كثيره داخل الهند 100%، بس في لغه اسمها اللغه الاساسيه الهنديه اللي هي اللغه الرسميه للدوله للبلاد. لا تبي صدق صح والله صح لان مرة في جوجل في HIN دي اللغه هنديه هندي. اللغه الهنديه. بس اللغه الهنديه كم عدد الناس اللي بتحدثوها كلغه 340 مليون. طيب يا عبد الله، والمركز الثالث مين راح يكون الان رسميا؟ اللغة الإسبانية. ضعيف جدا، والله يعني لغة مهمة والله. اللغة الإنجليزية يتحدثها 370 مليون بني آدم. فكر فيها، بريطانيا ودول الجوار، إيرلندا، اسكتلندا، ويلز، أمريكا، هذه لغتهم الأم. استراليا اللغة الإنجليزية كذلك. أما في المركز الثاني مركز الوصافة يا عبد الله، مين تتوقع؟ زين يصير احط توقعين راضي؟ توقعين لا ثالث لهما، تحدي إن لا ثالث لهما. المفروض خلاص يعني اوكي محسومة، يلا اللي هي يا اسباني يا عربي. جسمك صغير. ما راح اقول الصيني، الصيني الاول. ايش دخل يا ضعيف، ايش دخل العربي يا ضعيف؟ اسبانيا اسباني اوكي. 470 مليون في المركز صحيح، الثاني. صحيح. قلت يا لما هي. نقول اللغه الاسبانيه بتقولوا اسبانيا الدوله الصغيره بيلعب فيها برشلونه وريال مدريد. اسبانيا والارجنتين والمكسيك. بالضبط، المكسيك في امريكا الشماليه، بنما، الهندوراس، كلهم بيحكوا اسباني. قاره امريكا الجنوبيه كلها بيحكوا اسباني باستثناء دوله واحده اللي هي البرازيل. البرازيل بتحكي اللغه البرتغاليه. 470 مليون شخص، ولكن الجبروت في المركز الاول ضعف اسبانيا اللي هو مين؟ اللي هم بس بنفسهم. اللي هم بنفسهم والله. الصين نعم، الصين في المركز الاول 920 مليون بني ادم. اللغة الأم هي اللغة الصينية. انت الحين اعطيتني اللغات الام بالضبط، اللغة الأم. بس اعطني الاكثر كلاما. بالضبط. اليوز أكثر لغة الناس يتقنها ويتحدثوها. يعني ابيهم يحسبوني انا مع الانجليزي. راح تدخل وصل لي خبر راح تدخل على الانجليزي. محسوب أنا؟ نعم وصل لي خبر عبد الله الغافري داخل. بس انت تدخل في العربي بس. لا يا عبد الله لا تزعل. شو الكلام يا اخي، ما بصير هذا لا انا احسب. عطني الرقم بتحدث. عشان اتاكد بينهم ولا لا. طيب ابدا معك 5 4 3 2 1. جاهز؟ جاهز. رسميا في المركز الخامس اكثر لغه بتحدث فيها البشر في هذا العالم بغض النظر لغتهم الام او تعلموها، اللي هي الشطه هذه فيها عزه نفس. اللغه العربيه. صحيح. اللغه العربيه. اللغة العربية. اللغه العربيه. يعني ايش كثر الناس اللي يتكلمون اللغه العربيه. راح تتفاجأ بالرقم. الوطن العربي تقريبا 300 مليون نسمة، ومع ذلك من كل العالم بالإضافة للوطن العربي اللي بيتحدث اللغة العربية 274 مليون إنسان فقط. هذا ما يعني إنه في كثير من العرب لا يوجدوا اللغة العربية ومش مسجلين كمتحدثين للغة العربية. ما يتكلمونها. تخيل. واحنا اتفقنا انها من اللغات الصعبة جدا، هي اصلا من اصعب اللغات بالاضافة للغة الصينية تعلما، فهي 274 مليون نسمة تتحدث اللغة العربية. المركز الرابع مين؟ فرنسية. جسمك يا غلط. أكثر فرنسية. ما أنا في الموسم هذا الثاني بضل احكي كثير جسمك. غلط يا عبد الله، غلط يا حبيبي، غلط. اللي هي الثانية كلغة اللي هي اللغة الإسبانية. أيوة. 543 مليون بني آدم يتحدث الإسبانية. تخيلت؟ تحدثت ايه وتخيلت بعد. تخيل في عرب على فكره بيحكوا اسباني، في عرب انت قلت لك صاحب بيحكي اسباني. نعم. احمد عبد الله من هناك بيحكي شويه اسباني، مبخوت بيحكي شويه اسباني. وفي المركز الثالث اكثر لغه يتحدثها البشر يتقنها اللي هي اللغه الانجليزيه. ما اضعفك يا عبد الله. كيف الانجليزيه الثالثه؟ الهنديه 600 مليون بني ادم. انا متاكد ان التنافس بين اول اثنين بين الفرنسيه والانجليزيه. الفرنسيه جبار، ما اقول لهالدرجه، هلا بنشوف. في المركز الثاني يا عبد الله رسميا بما مجموعه مليار ضربنا حاجز المليار. ايش منطنا من 600 مليون الى مليار و120 مليون، يعني 1.12 مليار نسمة تتحدث اللغة في المركز الثاني. الثاني فرنسيه. جسمك يا عبد الله. صينية. الصين مستحيل فرنسا مو من توب 5 يا الرابع. الصين متاكد فرنسا مش موجوده؟ للاسف احنا لا مش من ضمنهم. احنا نعم
الصين في المركز الثاني يا عبد الله. يعني معناته 100 وشوي مليون اللي يتكلمون صيني الغير صينيين. 100% صحيح، لأنهم 59 بالضبط تقريبا انه 59. المليار كلهم، المليار نسمة الصينية كلهم يتحدثوا اللغة الصينية. طيب ووصلنا للمركز الأول وهو السؤال الأسرع على الإطلاق اللي هي اللغة اللي انا جبت فيها العيد من شوي، الإنجليزية. الإنجليزية هي أكثر لغة يتحدثها البشر في العالم، ولذلك هي اللغة الرسمية للتطبيقات والمواقع والدول والبلدان والعملات وكل شيء. بالضبط 100%. بس كم عدد البشر الذين يتحدثون اللغة الإنجليزية في العالم؟ اوكي اذا هذيك مليار و100 مليار و300 وشوي مثلا. فنان ورب الكعبة 1.35 مليار و350 مليون بني آدم يتحدث اللغة الإنجليزية. اكثر لغة كلاما في العالم. كل ما تعلمت لغة أكثر زاد ذكائك، لأنه بتصير تفكر بهذيك اللغة، لأن اللغة ليست فقط كلام ومفردات، اللغة طريقة تفكير وطريقة صح. ولذلك في ناس بتلاقيه لما يفكر بالإنجليزي، أنت نفسك عبد الله والله صح، أنت نفسك تطلع معي كلمات مثلا أفكار مش كلمات، تطلع معك أفكار أجمل لما تفكر بالإنجليزي. صح. أهلا وسهلا. شو أحس إنه عايزين دخولاته مجهزها تتشز والله. لا انت مش فاهم، مفكر في شيء اخر. مجهز دخولاته هذه من قبل لاجل ان يسعد خطيبته. طب ورب الكعبة ما جهزت أي دخول، بس تختار بالك الاثنين تتكلم. يعني خطيبته محظوظة أكثر بعد. في شخص يعني تدري وشو الله يعينها يجهز الكذبة بسرعة لما تسأله. أنا أعطيك يا محمد 7.5 من 10 في المعلومة هذه. موافق، احسن سنة في العالم، موافق عادي. تعال عز ضاف كم من إضافة صح؟ 8. معلومتي الثانية يا محمد بتكون عن ايوه بسيطة، هي بسيطة بس حلوة. هات. شنو أكثر لغة في العالم فيها أحرف؟ أيوة. عدد أحرف. وشنو أقل لغة في العالم لها عدد أحرف؟ أنت تحب التوقعات، توقع زين وش؟ انا سيد التوقعات. يلا. اكثر لغة فيها احرف. إيه؟ ما اضعفك يا عبد الله، معروفة طبعا، اللي هي اللغة شو اسمها، الروسية. أنا مستعد أحلف إنك أصلا ما تعرف اللغة هذه وشو لو قلت لك إياها. اوكي. فلا تتعب نفسك وتتوقع. طيب اوكي. لأن أنا حتى النطق مالها صراحة صعب شوي. لغة كماير أو اللغة الكمبودية. كمبوديا. نعم. دولة ضعيفة جدا في عالم كرة القدم والله. بليز دونت ستارت. بليز. في الموسم الثاني هذا في عندنا حلقة خاصة في عالم كرة القدم رسمي، ما راح احضر شيء، انا ما راح احضر شيء. وبالمناسبة إني راح أتجبر عليك فيه. كمبوديا. تتوقع كم حرف في اللغة هذه؟ اللغة الكمبودية. عقدي كم؟ يعني إذا اللغة العربية قلنا كم؟ 28. هذه كم ممكن تكون؟ يعني واللغة العربية عميقة وكبيرة. أبالغ. Stop it. 50. 74 حرف في اللغة هذه. 74. وهي تعتبر اللغة الرسمية في كمبوديا. كثير، كيف حفظوهم؟ اي والله. كيف يعلموا الاولاد الصغار؟ زين أقل لغة فيها عدد أحرف، والله وايد كيوت. عن جد والله. العدد كيوت هات ابسطني، ما بدي اتوقع، مش في برنامج كرة القدم. لغة الروتوكاس. شو هذا، اسباني ولا ايش؟ دريت لك لا مش لا في لغة اسمها لغة الروتوكاس. هذه كم حرف؟ لو احنا نألف بنطلع بحرف أكثر. 12 حرف. 12 حرف وبيطلع منها كلمات ومعاني ما يعني. السلام عليكم وعليكم السلام. خلاص هاي كل الأحرف السلام عليكم وعليكم السلام استخدموها كلها. طيب وين لغة الروتوكاس هذه؟ هذا هو سؤالي. ومن يتكلم لغة الروتوكاس أصلاً؟ ابسطني واعطيني. مين؟ معني اعذرني بس لأن الاسم صعب شوي. الروتوكاس هي لغة موجودة في جزيرة بوغنفيل أو بوغنفيل. أوكي؟ في دولة بابونيو غينيا. لحظة شوي. اسم الدولة فيها أحرف أكثر من الأحرف اللي يلا اصبر. زين الصدمة ان عدد سكان الجزيرة هذه، لا تقول لي كبير، منصعق، المفروض صغير. 4300 شخص. يعني بالعربي لو يجي فيضان ويشيل الجزيرة هذه ويفكنا من اللغة الخايسة هذه اللي ما فيها الا 12 حرف اصلا. انقرضت اللغة خلاص. والله انك سبقتني فيها. انقرضت اللغة خلاص. فعلا اللغة ترى مهددة بالانقراض. ولا ما بتعلم، انا ما بتعلمها ما مع ان على فكرة جدول ومحتوى نطير انا وانت ونتعلمها عشان عقب اذا ماتوا هم يصيروا احنا اخر اثنين يتكلمون اللغة هذه. خلصت المعلومة؟ خلص بس شفت شلون كيوت. حلو والله، حلو والله. 6 من 10. 6 من 10 والله. حلو مالك 6 ناجح، انت ما زعلت والله. يعني تبيني اطول في المعلومة صح واصير لا والله واحلل.
لا والله حلوه المعلومه لطيفه بس بسيطه هي اكثر احرف واقل احرف زين نكت فيها كان في نكت حاولت ذبحتهم لك وانقراض ومحتوى للحين 6 كلمتين رجل بتصير كلمتين. شوف يا عبد الله المعلومه الجايه جباره جدا ردها علي ان استطعت. البكم ما بيعرفوا يتكلموا صح؟ حلو حلو لهم. نعم ما بيعرفوا يتكلموا ولكن لهم لغتهم الخاصه اللي هي لغه الاشاره. فالاخوه البكم بيستخدموا لغه الاشاره حتى انهم يستطيعوا انهم يوصلوا افكارهم ويوضحوا لبعضهم وما الى ذلك. صح. احنا يمكن ما بنفهمها بس هم بيفهموا. عبد الله سؤال، اي اثنين بيعرفوا لغه الاشاره بيعرفوا يتكلموا مع بعض ولا لا؟ ايه خطا. اوف. لغه الاشاره زي لغتنا احنا متنوعه ومتعدده وتتغير جغرافيا من مكان فيها لهجات، يعني كأن في لهجات. فتخيل انه عدد لغات الاشاره 300 لغه اشاره، يعني مش اي اثنين بكم متعلمين لغه اشاره اذا جلسوا مع بعض معناته حيعرفوا يتكلموا مع بعض. لا رسميا ما راح يعرفوا يتكلموا، خلاص رسميا انقطع او يعني شوي انقطع التواصل، 300 لغه اشاره. طب السؤال طب ليش قلت لغه الاشاره؟ ليش هي اصلا شو هي لغه الاشاره؟ اصلا مجموعه من الناس اتفقوا على بعض الحركات حتى انهم يسهلوا طريقه الفهم والتواصل ما بينهم، فبالتالي انا وياك نتفق على حركه معينه في مكان جغرافي اخر تصير حتى بين الناس اللي يتكلمون تصير. يعني مثلا يا عبد الله احرف لغه الاشاره في انجلترا غيرها عن احرف لغه الاشاره في امريكا، فبالتالي كل لغه اشاره لها سيستمها ونظامها الخاص فيها على حسب المنطقه الجغرافيه اللي جايه منها. للامانه نعم كلام يزعل. ايش؟ انا كنت متوقع، انت الحين صدمتني لكن معلومه طبعا جديده. انا كنت افكر لكن زعلتني نفس الشيء. نعم إيه؟ يعني على الاقل لغتين 3 4 لكن انا الحين اتعب واتعلم لغه الاشاره عشان اسافر ما ابعد. لا صح اطلع في النهايه متعلم واحده من 300 لغه. صحيح. اوكي محمد المعلومه حلوه وللاسف زعلتني في شيء، فانا اقدر اني اعطيك 5.5. ما عبد الله اكون معاكم صريح عشان ما تقولوا اني ظالم، بقول لكم السبب على السريع، بقول السبب على السريع. لما قال لغه الاشاره قلت جايب موضوع ثقيل ومخضرم، اخرته قال لي يعني تقريبا اللي انا استفدته بس كم لغه فيها بس، لكن توقعت بتجيب لي عمق معاني كلمات، فانت معلش ما اجتهدت زياده، خلينا نتفق انت ما اجتهدت. 5.5. عبد الله بس انا اعطيتني معلومه جباره، انت فكر فيها بالنسبه للمشاهد قديش هي جباره، قديش في ناس بعد ما يشوفوا هاي المعلومه راح يتاثروا انه احنا فاكرين لغه الاشاره واحده بعد لغه الاشاره مسكن 5.5. محمد كل لغه في العالم لها تميز معين، حلو. احرف معينه كذي، لحن معين، نفس مثلا اللغه العربيه حرف الضاد. حرف الضاد هو الحرف الوحيد اللي موجود في اللغه العربيه مو موجود في اي لغه اخرى في حرف الضاد. صحيح. نفس الفرنسيين عندهم الغاء، عندهم غاء. وعلى فكره ان الغين هذه طلعت فرنسي شلون؟ هذه اللدغه من وين طلعت؟ صحيح. رئيس فرنسي من احد العصور ما عرف يقول حرف الراء. ايوه تخيل تضامنوا معه كلهم التدور. بيلعب كوره بيلعب كوره تضامنوا معه صاروا مو بتضامنوا يخافون. ما غلطوا في الحاجات دي ما غلطش. قالوا صح كوغا اسمها كوغا سيدي كوغا، فاهم شلون؟ ايه مشوا معاه لين صارت معاهم اللدغه هذه. لكن لو قلت لك ان في لغه من اللغات يستخدمون التصفير. ايش عصافير؟ في لغتهم عصافير. لا لغه من اللغات. لا لغه عصافير يستخدمون افريقيا. تدري وين اللغه الخاصه اسميها انا؟ هي مو بلغه رسميه ولكن هي لغه تواصل، طريقه تواصل. قلت لك افريقيا، اتوقع افريقيا. جزر الكناري وين في افريقيا؟ جزر الكناري في افريقيا. بالك وين بتيجي تقريبا قريبه من الصحراء الغربيه العربيه يعني، وعند المغرب وعند كذا، بس اظن هي تابعه لاسبانيا تحت الحكم الذاتي الاسباني. لاغوميرا. ايوه جزر الكناري. حلو. صراحه انا ما اعرف وين مكان جزر الكناري، وايد سيء في الجغرافيا. يا جماعه حطوا له اياه، انا بعرف اقواني جغرافيا. هاتوا حلقه جغرافيه خليني امزع عبد الله فيها. اوكي شوفوا الفيديو ورجعوا لي. 1500 kilometers from the Spanish mainland. تكفى سمعت ولا لا؟ ايش؟ ما تحس الصيني بس يصفر صوت عاطل. والله العظيم. وعلى طاري افريقيا في منطقه في تنزانيا. ايوه عندهم مو بتصفير، لا عندهم نسميها الطقطقه او القرقعه، ما ادري شنو باللغه العربيه. في ناس يبدعوا في القرقعه بالفم. شوف الفيديو. سمعت ولا لا؟ صار ما شاء الله. تخيل هاي. لا تقول لي معلومه مو حلوه محمد. حلوه. فيديوهات ودلع وصفير وقرقعه بصراحه هون الخبث والحيل والمكر كان انك جبت الفيديوهات. طيب خلاص انا منصف، والله منصف ولا بطلع ابدا، ما بطلع ابدا على انت قيمتني فيه ابدا.
معلومه جديده بالنسبه للبشر هذه، والله معلومه جديده للبشر. حلوه حلوه، بس اظن برضه ناشونال جيوغرافيك وهي اشياء شفنا عليها اشياء زي هيك. My time has come. 5 من 10. يتعمد صح؟ لا والله لا، انه اكثر. لغه الاشاره واهميتها اللي اعطتني عليها 5.5. اعطت لغه الاشاره اعطتني عليها 5.5. انو اغرب يا انو اغرب. غريبه، بس قديش يعني حجم اهميتها بسيطه بالنسبه للبشر. هذه موجع البال صعب تسرج اصلا. هل في فهم؟ هذه موجع. حرام علي يا جماعه، حد ينصفني في الكومنتات. بذمتكم من معلومته اقوى؟ الاشاره اللي تجي على البال ولا تصفير؟ عبد الله، ها. اللغات وطريقه كتابتها انواع، ولذلك علماء اللسانيات اختصروا وحصروا طرق كتابة اللغات في 5 أنظمة. حط لي الأنظمة ال4 على جنب وأعطيني النظام الخامس هو اللي بدي أتكلم لك عنه، اللي هو بيسموه نظام الرسم اللفظي. إيش؟ الرسم اللفظي؟ قاعد أحاول أفهمها. هذا بالمناسبة أكثر أنواع الأنظمة تعقيدا وصعوبة. طيب هذا السيستم كيف بيشتغل وإيش هي اللغات اللي بتستخدم هذا النظام الصعب المعقد؟ أتوقع الصيني 100%. الصين تستخدم الرموز والرسومات، بس أعطيك واحدة مشهورة أكثر منها وأقدم لغة في العالم، اللغة الهيروغليفية اللي هي لغة الفراعنة، اللي هي اللغة الموجودة حاليا داخل الأهرامات. صح؟ ادخل أهرام بيقول لك بيقصر يقرأوا اللغات. تلقى صورة مثل واحد كذي. ايوه بالضبط. هذه كلمة هذا حرف، خلاص رسمي هذا حرف. كانوا الهيروغليفيين الفراعنة القدماء يكتبوا لغاتهم من خلال الرسوم والرموز. واضح هم فهمت والله. يعني مثلا عند اللغة الهيروغليفية كلمة الشمس هي عبارة عن رسمة شمس، مش زي مثلا شين ميم سين. ما قاعد استمتع. بالضبط، هم عبارة عن رسمة شمس. شمس. سن. ولكن المعلومة الصاعقة والمخيفة، أنا أقول لازم في صاعقة. إنه في زماننا هذا في ناس لليوم بيستخدموا لغة الرموز. ايش دخل يا عبد الله؟ ايش دخل بيستخدموا الرموز 2021؟ ايش دخل؟ اللغة الصينية. بالتالي روح على جوجل اكتب. لا هذا تشيك كلماتهم بيت. استنى يا عبد الله، اسمع. روح مثلا على جوجل، روح على جوجل اساله، قول له كم عدد احرف اللغة الصينية؟ يقول لك ما في جواب. هقول لك ما في جواب. بقول لك تعرف شو بجاوبك؟ لا بتجاوب، بتخابط معك الجوجل لانه ذكي جدا. هيقول لك عدد الرموز الاساسيه في اللغه الصينيه 5000 رمز. ايش دخل انا ايش افهم من هذا؟ بسموها رموز. يعني مثلا شجره باللغه الصينيه ما في كلمه اسمها شجره، ما في احرف بتمثل شجره، هي رسمه شجره. طب ضل انت اسمع الخوف في الموضوع مخيف، والله موضوع مخيف. طب يا عمي 5000 رمز باللغه الصينيه كيف بدك تحفظهم؟ صعب الامر. الفكره وين؟ طب كيف بدي اكتب كلمات؟ طب كيف بدي اكتب جمل؟ يعني مثلا احنا اتفقنا انه شجره ترسم شجره، صح؟ ترسم شجره بتصير شجره، صح. طب كيف بدك تحكي غابه؟ تخيل كده ترسم 3 شجرات. ترسم 3 شجرات. يعني هم لو عندهم امتحان لهذا الانشاء مش عارف متى يخلص تكفى. شلون يكتب تكفى. ولذلك هذا ما جعل اللغة الصينية واحدة، مش واحدة، بل هي أصعب لغة في العالم. قيم يا عبد الله، قيم وبسطني. تقييمي لهالمعلومة يا محمد، بس لا تزعل. 6.5. نجحت على قولتك، نجحت. ماشي. أنصفت. ما عندي مشكلة. خليني أكلمك عن حقائق اللغات الخيالية. لا هذا جديد، لغات خيالية. إيه. كيف يعني؟ بسطني. أنت بتفهمها صح لأنك من المتابعين للمسلسلات والأفلام. حلو طبعا. لورد اوف ذا رينجز، جيم اوف ثرونز، جميل جدا. فيها لغات جديدة. احنا كم قلنا تقريبا كم لغة موجودة في العالم؟ حوالي 7000 لغة. أوف. وهذا شيء أكد لنا شنو؟ أيوة. انه مو بصعب انك تخترع لغة جديدة. يعني مخرج مثل جيمس كاميرون احنا نعرف انه جبار. يا ابوي شو نذكر في البرنامج؟ يستاهل صراحة. هذا يعني مخرج البرنامج نذكر زيه. زين اسمك بيطلع في تتر البرنامج دائما وابدا. اسكت يا عمي في حلقة واحدة طلع 4 مرات. اقول ما انا احسن. جيمس كاميرون الكل يعرف انه هو مهتم بتفاصيل التفاصيل. نعم. فراح وقعد مع خبير لغات. حلو. وقال له يخترع له لغة جديدة يستخدمها في فيلم. استنى. قول ما اعرف عادي، ليش استنى؟ افاتار. لم اتابعه 2009. الموضوع ما وقف هني وبس. طبعا انت تدري ان فيلم افاتار له وايد محبين وفانز. نعم. الفانز ما وقفوا على الفيلم. خذوا اللغه هذه اللي طلعت في الفيلم. أيوة. وبنوا عليها مفردات وكلمات وصاروا يكتبونها بين بعض كفانز وكذي. فالموضوع طبعا الموضوع مو بسيط. يعني انت لما تحب الشيء بتقدر انك تطوره. عندك مثلا فيلم لورد اوف ذا رينجز اذا تابعته. طبعا فيلم انا بديت انساه صراحه، بس الحين اتذكر الالفز هاي من اكثر اللغات الخياليه اتقانا، لدرجه ان اصلا اللغه هذه لان تدري هو اجزاء. نعم. تطورت وضافت عليها كلمات وصارت عليها امور وايد. Lagovanen, Legolas Thranduilion. Govannas Finguenenne, Haldir Olorien.
الاقزام المسلسل الفيلم اصلا نجح بسلسلته، نجاح كبير جدا. فلما ينجح العمل اللي اخترعت فيه لغه، هذا بيعني ان هذه اللغه تؤخذ تعتمد بصير لها جمهور كبير. عليك نور الدثراكي هذه مالت جيم ثرونز، صحيح. تدري كم كلمه فيها؟ 4000 كلمه بقواعدها ومفرداتها وكل حاجه. Ehal, pintir nahano che sendo trakoi. Alla gigessimai, ma vi giaseriati narmai. مجانين يا 4000 يا فله، فكر بالموضوع، مجانين. ومثل ما قلت لك نفس اللي صار في افاتار، الجمهور يبدا يحب العمل ويتكلمون ويطورونها بعد. 100% صحيح. ايش رايك في معلومه اللغات الخياليه؟ حبيتها والله، حبيتها. بتاخذ لها 6. فايز. شكرا. كويس. اتمنى يرجع الزمن واسوي ادت حق تقييمي. لان معلومتك مو من الجنه يعني، صح ولا لا؟ طيب يا عبد الله، خذ هذه المعلومه الجباره جدا، راح تنصعق رسمي، راح تنصعق منها. متعني. ما راح تصدق. متعني. في سريلانكا يا عبد الله في جزيره اسمها ساراداس. اوكي. ساراداس، اقرا عنها، دور عنها، اكتب عنها على جوجل. اوكي. في ساراداس، هذا الشعب اللي بيسكن في هذه الجزيره اسمهم شعب السرداي. هذا شعب السرداي له قصه غريبه وعجيبه. هذا يا سيدي قبل 100 سنه تقريبا او اقل، يعني يقال انه على حسب ما قرات انه تقريبا في القرن السابق او الذي قبله، جاءهم العلماء فاكتشفوا انه هذا الشعب لا يتحدث لغه على الاطلاق، ما لهم لغه. شكله ما وصلهم شيء، ما وصلهم علم، ما وصلهم ناس تعلمهم، ما عندهم مدارس. اشاره يعني بتحدثوا بلغه الاشاره. اوكي. يعني مش بكم، احنا قلنا البكم هم اللي بيتحدثوا بلغه الاشاره. المفروض هذا الشعب عنده لغه، ولكن الصاعقه وين؟ انه قبل 15 سنه يعني في عام 2006 زاروهم العلماء مره ثانيه، فوجدوهم بيتكلموا، ولكن بيتكلموا لغه غريبه. بعد البحث والتقصي تعلموا هاي اللغه من وين؟ واحد زارهم، راح حاله مر عليهم يمكن، او الطفل بدا يتكلم لغه جديده. ايش دعوه، معجزات انتهت، توقف زمان معجزات، لا تالف يا عبد الله. الببغاء ايش؟ حيوان؟ من حيوان الببغاء الطير. الببغاء ايش يا محمد ايش؟ الببغاء رسميا. يعني الببغاء قلدهم ولا هم قلدوه؟ هم قلدوا الببغاء. لغته الاصوات اللي بتطلع من الببغاء بالضبط. بقبق هاي، لا هاي ديك لحظه شوي. بقبغاء شلون؟ واك ايش؟ ملعون الصوت. الصاعقه الاكبر وين؟ انه شعب السرداي يتواصل مع الببغاءات، بينهم لغه حوار كامله بينهم وبين بعض. خلاص اخذنا من الببغاءات، فبتعاملوا مع الببغاءات، روحوا تعالوا، نفس الشيء تم. هم افضل شعب في العالم يتواصل مع الببغاءات. Oh cuti betta yanda. Oh yanda puta. Oh puta bacca. Oh تقييمي المعلومه اللي صراحه حلوه وجديده. حلوه وجديده. حلوه وجديده. 7. انصف 7. لغه جديده لا 7. حبيت. شكرا. اوكي، لا ترفع وايد سقف التوقعات في المعلومه الاخيره، لكن ارجع اقول لك فيها متعه وفي شيء يخليك تقول اي والله ما جاء في بالي اسرش على هالشيء بالضبط. هذا يكفي لي اعطيك تقييم عالي. ما هي اخر لغات العالم الاجدد؟ شنو اجدد لغه؟ هاي معلومه جباره. صح. هاي معلومه جباره والله. صح. قلت انا ذبحتي اقدر اجدد. اي يلا اخر لغه شوي يا جماعه ساعدونا المتابعين. شو قبل تقريبا 35 سنه، ايش؟ في اواخر سنه 1980 اخر لغه نزلت. جبار. لغه رسميه معتمده. تبسطني. ما اعرف ابسطك، لازم اقرا اول. وارا البيري الخفيفه. بس شلون استوت اللغه هذه؟ لازم استوت يعني صارت. في سبب. عدنا. شلون صارت اللغه هذه؟ علماء اللسانيات خذوا لغه قديمه جدا ودمجوها مع لغه ثانيه. وسووا لك لغه سموها لغه اللوارا. تبي الصدق انا والله ما انلام اني اقراها. لغه الوارا البيري الخفيفه. الوار البيري الخفيفه. تعتبر اللغه ركيكه الى حد ما. ضعيفه، لغه ضعيفه فيها اخطاء كثير. لانها جديده. Ngalanya kento naura. Berak lang lo jo. Kan ya pak lang lo. Kanda nuwade mepa. كم شخص يتكلم لغه الوار البيري هذه؟ طبعا يكونوا كميه قليله جدا. وار البيري 350 شخص. ايش؟ شمال استراليا. عبد الله معلومتك الاخيره بصراحه حلوه لطيفه، بس بشبهها بشكل كبير لمعلومه الاصوات والتصفير والقرقعه. 6 رسميا. حلو صراحه. انا مستانس حلو والله. اعطيتني 4 كنت بوافق. ضحكتني وايد طيب. ضحكتني والله. وايد طيب يا ضحكتني ورميت اكمل. تبي الصدق انا وايد مشغول وراجع من السفر تدري. فالمعلومه هذه كانت افشه كذي بس. وهيك يا جماعه بنكون وصلنا لنهايه الحلقه الاولى من الموسم الثاني من برنامج تحدي معلومات، حلقه عن عالم اللغات. صراحه الحلقه للامانه عميقه، وترى يعني الشيء اللي قاعد تشوفونه انتم الحين خذ تصوير منه وقت طويل. واحنا بنصور يا جماعه، المبدعين دائما بيصوروا متى؟ الفجر. ليش؟ لانهم في النهار بيشتغلوا وبيبدعوا.
فهمتوا علي كيف؟ لا تنسون ان في كذبه في الحلقه عليها $1000 اكتبها في الانستغرام عندي، ولازم تسوي فولو، هاي طبعا من الشروط. اعملوا له فولو يا جماعه، عبد الله والله بيستاهل. بعد تسوق لي زياده. السناب السناب محتوى جميل. السناب بس بيسافر كثير، بيسافر كثير وهذا محتوى يا شباب. اعطوني اد في السناب كيو ابي اوصل مليون. مين يا جماعه وصلنا لنهايه الحلقه ولحد مش عامل اشتراك في القناه؟ يصح هذا الكلام؟ يصح ولا عملت لايك ولا ما عملت لايك؟ فعلت الثبات على كل الاشعارات ولا ما فعلته؟ لا هيك بنزعل منك. لا واضرب زر الاشتراك علشان نهايه السنه نشوف هذه محد من فاز اليوم يا شباب. بناء على النقاط، وانا فزت بفارق 3، انا 35 وانت 32. هذا اللي انا حقاني. ولكن لا مش حقاني، ولكن يا جماعه والله ما اقولها حتى باليمن. على كل حال يا جماعه هذا تقييمي لمعلومات عبد الله، وعبد الله قيمني بالنقاط اللي انتم شفتوها. اذا في شيء انتم شفتوا يستحق تقييم مختلف ارقاميا هو اللي فاز، اوكي ما في مشكله. انا اذا بتحبوا تنصفوا عبد الله من خلال خانه التعليقات، فالمكان هو خانه التعليقات. نراكم على خير يا جماعه، سلام. تذكير سريع عشان الناس تكون ماشيه معنا في نفس الرتم. نعم. البرنامج عباره عن 8 حلقات في الموسم الواحد، صحيح. كل موسم مقسوم الى قسمين، قسم اول قسم ثاني. تليفون يرن. ايش تبي هاي؟ ايش تبي؟ الاقسام حق السبونسرات، ايش تبي انت تقول؟ ما في اقسام في ما في اقسام. ما في حاب يطلع اسمك في الحلقه؟ نعم. 0900 لا.